عن الفيتامين D، عن فوائده؟ الفيتامين D هو تقريبا يعني حاليا من اكثر الفيتامينات او من اول الفيتامينات اللي هي تنقص بجسم الانسان، خاصة في بعض الاولاد الصغار اللي عم يكون في عندهم deficiency المفروض يكون عم تتصحح. البعض بيعلل السبب انه نوعية الاشعة الشمس اللي عم توصل لنا كاشخاص ما عم تكون جيدة، ولذلك امتصاص الفيتامين د اللي هو عادة يسمى بال sun vitamin، يعني حنمتصه من الشمس. نعم. عم بيكون سيئة هيدي الأشعة، وبالتالي ما عم بيقدر الجسم يفبرك الفيتامين د، وبالتالي بيصير في ضروري إن نحن نكون عم نصححه. ولكن مثل ما حكينا لازم نتبع نعمل فحص دم لنعرف شو ال right ال dose اللي لازم نكون عم باخده. نعم. لأنه الفيتامين د مسؤول عن كتير وظائف بقلب الجسم، من ضمنهم deposition للكالسيوم بقلب العظم والاسنان. فمع نقص الفيتامين د بصير في عنا ما يسمى بترقق العظام، او بصير في عنا هرب الاسنان لانه ما عم بيكون فيهم كالسيوم كافي. وكمان هو مسؤول عن رجلجة cycle النوم والعديد من الهرمونات. الفيتامين D. نعم. كمان حتى بيأثر على النوم؟ اكيد اكيد اكيد.